ب 277 دولار اغير لك ال iPhone 13 Pro Max الى iPhone 14 Pro Max. شلون؟ اذا عندك 13 Pro Max ومشتري من مركز Apple Store حصرا وبطاريتك 100% بالموقع وبالموبايل ب 277 دولار وتليفونك مستخدم، انطيك تليفون جديد باي لون انت تختار فقط ب 277 دولار. طبعا اذا بطاريتك اقل من 100 هم ابدل لك اياه، لكن مو بنفس هذا السعر. ومميزات لك كلش هواي اذا كنت مشتري انت من عندنا ومن مركز Apple Store. ونصيحة اخويه، اذا بعدك ما مشتري 14 Pro Max او 13 Pro Max فلا تدوخ ولا تحتار، لان مركز Apple Store راح يسوي لك هواي تسهيلات على المشتري من عنده حصرا. فرق الدولار والدولارين لا يتعبك بالسوق، لكن احنا نبدل لك بال 15 ان شاء الله بهذا الفرق بسيط. لحق، لان هذا العرض لفترة محدودة، فبالعافيه على اللي راح يبدل وبالعافيه على اللي راح يشتري. موقعنا اللي موجود الجزائر مقابل الخيمة، مركز Apple Store موجود التفاحة، فلا تتيه مكاننا حتى انت تستفاد.